حياكم الله مشاهدينا، اليوم حلقة جديدة من برنامج جاوب واربح. أكيد البرنامج مدعوم من قبل قاعة الشرقاط المركزية. اليوم موجودين في الساحل الأيسر في قضاء الشرقاط، وخاصة في قرية السلمان. اليوم معانا دكتور نصرت. شكر وتقدير دكتور نصرت، وشكر وتقدير لمن هم خلف الكواليس حمودي وياسين الدوري. تابعونا. عليكم السلام ورحمة الله. احنا برنامج جاوب واربح، اذا جاوبت راح تربح ويانا جائزة. اهلا وسهلا، الف هلا. بل مهلي. سؤال: ما هي اول مدينة بنيت على الارض؟ اول مدينة بنيت على الارض؟ اي. مكة المكرمة، المدينة المنورة. شكرا مشاركتك، رمضان مبارك. حياك الله. السلام عليكم. عليكم السلام. رمضان مبارك. عنينا وعليكم. احنا برنامج جاوب واربح، اذا جاوبت راح تاخذ ويانا جائزة. السؤال يقول: ما هي أول مدينة بنيت على الأرض؟ ما أعرفه والله. شكرا مشاركتك. حي هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام عليكم. ما هي أول مدينة بنيت على الأرض؟ بابل. متأكد؟ متأكد. جواب نهائي؟ نهائي. جواب مضبوط، وربحت ويانا جائزة مقدمة من قاعة الشرقاطة المركزية. شنو والله كبير. ألف مبروك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. احنا برنامج جاوب واربح، اذا جاوبت راح تربح ويانا جائزة ان شاء الله. السؤال يقول: من هو النبي الذي سمي بإسرائيل؟ يعقوب عليه السلام. متأكد؟ متأكد. متأكد. جواب نهائي. ثبت؟ ثبت. يا ابو جواب صحيح، همينا ربح ويانا جائزة مقدمة من قاعة الشرقاطة المركزية للرشاقة وبناء السام. ألف ألف مبروك، حياك الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. احنا برنامج جاوب واربح، اذا جاوبت راح تربح ويانا جائزة مقدمة من قاعة الشرقاطة المركزية. السؤال يقول: سورة قرأها الرسول عليه الصلاة والسلام على الجن، شنو هي؟ ما اعرف والله. شكرا مشاركتك، رمضان مبارك. مرن وياكم بحلقتنا لليوم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. علينا وعليكم ان شاء الله. احنا برنامج جاوب واربح، اذا جاوبت ان شاء الله تاخذون ويانا جائزة. السؤال يقول: من هو اخر الانبياء الذي دفن بعد الرسول عليه الصلاة والسلام؟ اخر الانبياء شنو؟ دفن بالارض بعد الرسول. ما اعرف. ما اعرف. يا ابو شكرا مشاركتكم، رمضان مبارك علينا وعليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. احنا برنامج جاوب واربح، اذا جاوبت راح تربح ويانا جائزة. حياكم الله. اتحيا. احد السور التي قراها الرسول عليه الصلاة والسلام على الجن من راح دعاهم للاسلام، شنو هي؟ بصراحة ما مر علي هيش معلومة. ما مر عليك؟ نعم. شكرا مشاركتك، ورمضان مبارك علينا وعليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. رمضان مبارك علينا وعليكم. بالخير والبركة ان شاء الله. احنا برنامج جاوب واربح، اذا جاوبت ان شاء الله راح تربح ويانا جائزة مقدمه من قاعة الشرقاطه المركزية. السؤال يقول: سورة قرأها الرسول عليه الصلاة والسلام على الجن من راح دعاهم للإسلام. سورة؟ سورة من القرآن قرأ لهم إياها الرسول. سورة سليمان. سليمان. شكرا مشاركتك، ورمضان مبارك علينا وعليك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. رمضان مبارك. رمضان علينا وعليكم. احنا برنامج جاوب واربح، إذا جاوبت راح تاخذ ويانا جائزة مقدمة من قاعة الشرقاطة المركزية. السؤال يقول: ما هي الآية التي قرأها الرسول عليه الصلاة والسلام على الجن؟ والله لا أعرف، لا بإذن الله. ها؟ ما أعرف. شكرا مشاركتك، ورمضان مبارك علينا وعليك. الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. احنا برنامج جاوب واربح، إذا تجاوب إن شاء الله راح تربح ويانا جائزة مقدمة من قاعة الشرقاطة المركزية. السؤال يقول: من هو آخر الأنبياء دفن بعد الرسول؟ بعد الرسول؟ بعد الرسول اندفن بعهد عمر بن الخطاب. بعهد عمر؟ بعهد عمر. ماكو رسول تقريبا. رسول ماكو محمد. دفن، هو كان ميت ولكن دفن. آخر الأنبياء إسحاق. شكرا مشاركتك، ورمضان مبارك علينا وعليكم الجميع إن شاء الله. مستمرين وياكم من قرية السلمان، فاصل ونواصل، تابعونا. يابا رجعنا وياكم من الفاصل، واحنا حاليا بقرية السلمان. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. رمضان مبارك علينا وعليك ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. عمي سؤال، اذا جاوبت ان شاء الله راح تربح ويانا جائزة. السؤال يقول: من هو اول من قال السلام عليكم؟ هذا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد عليه الصلاة والسلام، لأن أول من قال، أول من قال. هاي من هم. شكرا مشاركتك، ورمضان مبارك علينا وعليكم بالخير والبركة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. احنا برنامج جاوب واربح. السؤال يقول: نبي دفن بعد الرسول عليه الصلاة والسلام. هو طبعا اندفن بعهد عمر بن الخطاب بالتحديد وقت الفتوحات الإسلامية. الرسول خاتم النبيين. الرسول عليه الصلاة والسلام أكيد خاتم الأنبياء، ولكن هذا النبي اندفن بعد الرسول عليه الصلاة والسلام، شو اسمه؟ شو عيد بعيد لي؟ نبي من الأنبياء كان مبعوث بدولة أو بمكان فتوفى، فظلوا يتباركون به أهل القرية هاي، تمام؟ فمن هو هذا النبي اللي اندفن بعد الرسول؟ نبي موسى. شكرا مشاركتك، ورمضان مبارك علينا وعليكم. السلام عليكم. سلام الفل. رمضان مبارك علينا وعليكم اجمعين. احنا برنامج جاوب واربح، اذا جاوبت ان شاء الله تربح ويانا جائزة. ان شاء الله. السؤال يقول: من هو النبي الذي كان يتكلم مع الحيوانات؟ سليمان. اكيد. اكيد. جواب صحيح، وربحت ويانا جائزة مقدمة من قاعة الشرقاطة المركزية. تفضل عيني، الله محييك، ورمضان مبارك علينا وعليكم اجمعين. السلام مبارك الله. الله محييك الغالي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عندنا سؤال اذا جاوبت عليه راح تربح ويانا جائزة مقدمة من قاعة الشرقاطة المركزية. من هو النبي الذي دفن بعد الرسول عليه الصلاة والسلام؟ عيسى. شكرا مشاركتك، ورمضان مبارك علينا وعليكم. يا ابو مستمرين وياكم من قرية السلمان. السلام عليكم. السلام، الله يحييك. احنا برنامج جاوب واربح، اذا جاوبت راح تربح ويانا جائزة مقدمة من قاعة الشرقاطة المركزية. الله محييك. بالمهلي. السؤال يقول: من هو آخر الأنبياء الذي دفن بعد الرسول عليه الصلاة والسلام؟ آخر الأنبياء؟ ايه. غير السؤال. غير لك السؤال. ايه صعب. ما هي السورة التي قرأها الرسول عليه الصلاة والسلام عندما دعا الجن للإسلام؟ سورة العلق. بعد؟ هي العلق، ماكو غيرها. شكرا مشاركتك، ورمضان مبارك علينا وعليكم. يابا هاي كانت خاتمة البرنامج بقرية السلمان. شكرا مشاركتكم، شكرا متابعتكم اليوم. الأسئلة اللي ما جاوبوا عليها اكتبوا لنا اياها بالتعليقات. شكرا دكتور نصرت وسائقنا حمودي، وشكرا لياسين الدوري كان معكم.